كما سمعتوا، كاينه شي عدوانية في هذا الشيء هذا، كاينه شي حاجة فيها شي مشكل، قلت شي حاجة ما هياش، يعني جيتو كنت نقول حنا بكا بكل رجوله، قلت لك اش كاين، قلت لك اخويا راه شتي راه ما خدامش ليه، على انك تطعن مثلا فيه باش انت بنادم يولي ديوت يشوف العرا ويشوف هذا. حنا تنحاولوا نجروا راسنا، اللي قال هذاك رجلي هنا ورجلي هنا، وتتحاول ما عرفتش دير في الاخر تتردنا حنايا متخلفين، وحيت ما بقى بيتي انت طاح الطور وبيتي ما عرفتش طاح الطور، راه ماشي في العري وماشي في الاخلاق، ولا بنادم ما يحترمش با ولا امو ولا يقول انا واعر قاري عليك، وبنادم يقرا ما يقراش بداك النظرة ال égoïste ديال صافي قريت وشوية يبدا يشوف كلشي متخلف. راه انت راه بحال داك السلفي اللي كيصلي هذا وكيولي يجلس هذاك راه شو هذيك لابسه شو هذاك دا شو هذاك التحجر، حنا ما عندنا ما نديرو به. علاش القراية قاريين؟ انت القانون ما فاهم فيه، تقول انت قاعد تكتب تما اش كتب كملوا، حيت الناس حيت رميت في انستغرام، دابا انستغرام كتكون سباق. اش بغي نقول بنادم انا 98% ما دير لياش abonner حتى واحد ما تي، وكندافع على الله وعلى الرسول وعلى الدين، تتطاول على الله، تطاولتي على بنادم، تطاولتي على السلفيين والحماق، نبدا ما عملناها في الطوائف وداك الشيء، تعرف تما كانت الهضرة هادي، مركزين في حياتنا تنشوفوا واش بغينا نتعلموا شي حاجة زوينة تنفعنا، عارفين ديننا مع الله كذا، ما متشددين ما هنا لا لهيه، تنديروا. المهم انسان مغربي ما تندخل لي انا شي حاجة اخرى ولا، وتنسعوا في الدنيا وتنعملوا صالح وتنحاولوا نكونوا مزيانين مع بعضياتنا، والسلوك الثاني يكون حتى هو زوين. هادشي اللي تنعرف حنا في الاسلام والدين ديالنا، ندخلوا شي دواخل وشي، المهم هذاك الموضوع بوحدو. خلينا دابا حنايا نركزوا على اش قلتي السي ايمن. اش قلتي واش قلت انا؟ هادشي قلت واحد تزت جوج كتبات اللي كتبت لك بيناتنا القانون.